ملك تسرح كاب تكال اجرمت كال تجراي تأمت تكال اجرمت كال تجراي تأمت كابزين تحتي تزرزرو كفتي نايسرح بوتاتات او وداديرو قصر سلازدالي كابزين تحتي تزرزر رقحتات تمالو تودادرتي بتستدقس جزيه قدم نختملكتو بعل حدرا بورد تأمت يتصوع عين السرح وانا فصام سرح تأمت عينت قصر ناي مول جزيه سرح ناي حلافنت اوان نحموش تعمتات صوتا اي فلن نايسرح بوتا تجراي مقله وانا بيت صحفت تكال اجرمت كال تجراي تأمت مهيان تغما تغمن بتي ناي تأمت مسرح مسارت زفصام يخون مململ رقحتاتن زدل بقعتن حدا تربحنتن تتقامنتن تግራይን ህዝብ ትግራይን ንምርጋጽ ዝለዓለ ውግንናን ፍቅርን ዘለዎም ብሔራዊ ረብሓ ትግራይ ኣሕሊፉ ዘይህብ ረብሓ ህዝቢ ልዕሊ ውልቃውን ጉጅላውን ድሌትን ጥቕምን ሰሪዑ ዝሰርሕ ክልተ ናይ ትካላት ትእምት ታሪኻዊ ኣመሰራርታ ራእይ ተልእኾ ዕላማ متكلات حق دنبن ممسرة صحفن ملؤ بملؤ تقبلو أخبيرون آمينون بزلعله هزوا وجننا المسرح دلو زخنام سلستا تكلات تأمت بتي جونوسايد أو خينات كابز بسحن عنوتن جودلتن كالتيفن كحويان كعويان زخر رأي استراتيجين بقعة مريح النزلهم أربعة تأمت عبد حويتن داق مهنساتن تجراي جبوء تراخت الصوت بوفي النت بفلتتن بخلتن زمرح حموشتا نايسرح صريت سلتن تودادرينت مترفاينتن وصيتاونتن نمرقات زخل ناي مرحنتن محدران فلتات كيلتن بقعتن زمال رأين استراتيجيكاو تلمي تأمتن بمقراص ناي مؤمنن ممرحن كيلتن دلونتن زلو محدرا فاينانس انفستمنت بيزنس بروجكت بجتن تلمن فلتاتن لمدن زلو مس تقلال ابالات بيت مخر تأمت بعل حدرا بورد تأمت أولات مررحا كوبانياتاتن تواليد كان تحقاقيس كان نمسرحن حبراو مچو نايسرح منفس نمهناصن دلو زخنام حدشتي أسرارحاتاتن تكنولوجياتن نابا تكالات تأمت نمتتتاو دلو زخنام زتمال اسبقنان سنة مقبارن نايسرح ديسيبلين كان عنا عرس أمنت ناي محورسب تقبالنت زلو بتكالاوي أسرارحا زأمن شدشتا ناي منجست بوليستات استراتيجياتنا أسرارحاتاتن فلتاتن لمدن زلوم شوعاتا ناي كومنيكيشنن هزب ركبن كومدما نايسرح محازوت ناي مفتارن كالت كبابياون علم لخاون معبالاتات بمرداء متأسسار نمفتار زخولو ناي كومنيكيشن ركب هزبن فلتات كالت لمدن بقعاتن زواننا سرحتي بعوت من قدين ممراح زخولو نايسرح قانقوا كالاتيفو زدامس زل صحف زنبب زل زارو كوينو انجليزنيا كم علم لخاون مردادو قانقوا نمتقام زي شجر نايوش تعدن وصان بيزنس مشارختي بيزنس نيتوركينج كفرن كعقبن زغال نايتم تقبلنتن امنتن زعبي صبوق امباسادر كون زغال تدلاي درجات مرتي بيزنس ادمنستريشن اور بيزنس مانجمنت ايكونومكس accounting and finance and investment engineering international business supply chain management development studies and public policy law كمون بخالوت تزامرت زرفتاتن أفلوتو كابزلو يونيفرسيتي كال اي ديجري مالتون ماسترسن لعليون زلوم تزامادي لمدسرح بزملكات عبيت تكالات بيزنس ويتمساسال تكالات ناي ممرحن من محدارن دحر بايتا مالتون تراك ريكورد زلو مخانو زترغاغصام بتزاماد مويا 10 عامتن لعليون بحلافنت اب عبيت كوبانياتات ويتمساسل تكالات زسرحم تساتفو دقانستيو بزملكات دقانستيو تودادراينت نمبرتاع اب لعلتي زرخبو طقلالا وصيت 5 نطبي يوسخن تساتفو غدات اكال بزملكات غدات اكال زخونو تودادرتي نمبرتاع اب لعلتي زرخبو طقلالا وصيت 5 نطبي يوسخم تودادرتي معره طقلالا نطبي انتمصيوم نغدات اكال زخونه توداداري قدامنت يوهب تودادرتي كقربوم زغبوم نزم قدم يلوم استطقسو رقحتات زمالو بقعه تودادرتي ازم سعو زرزر زعباتات اوانا بيت صحفه تأمت ببوستا عشيغوم باكل كقروي كبا مملكه صحف مالتون ليتر اوف انتنت قلف زعباتات زكاتته كاب 10 اسكاب 15 ገጽ حاصير تلمي مالتون فيجن ستيتمنت ولك تاريخ بيرسونال سي في مرداتا دلونت تمرتي مرداتا لمد سراح استمال ادراشا املكاتي مالتون فول كونتاكت ادرس باكل كملكتو زي يخلو تودادرتي بزي صعب ايميل ادراشا يلاخوم effort.recruitment@gmail.com ملكتاس تصوعلو مالتون علاو زخونلو 19 سنه 2017 عام تمرت ناي مملكت موداتا 3 حمله 2017 عام تمرت كساب ساعه 11 دحر قطري تكال اجرمت كال تግራይ تمت